قال تعالى: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. فالمسلمون في هذا اليوم يذبحون أضاحيهم مخلصين لله ربهم، يكبرون الله ويسمون عند ذبحهم ويستقبلون القبلة بأضاحيهم قائلين: بسم الله، الله أكبر، اللهم هذا منك ولك. ولا تكتمل فرحة العيد عباد الله، ولا يزال في بلاد المسلمين من يذبح الذبائح لغير الله ويشد الرحال للقبور والأضرحة والمزارات، يرجو قضاء الحاجات وتفريج الكربات، يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. يوم النحر عباد الله يوم الصلاة. عن البراء بن عازب رضي الله عنه قال: خطب النبي صلى الله عليه وسلم يوم النحر فقال: إن أول ما نبدأ به في يومنا هذا أن نصلي ثم نذبح، فمن فعل ذلك فقد أصاب سنتنا. ولعظمة يوم العيد ومكانته في الإسلام كان النبي صلى الله عليه وسلم يبايع النساء على الخروج في العيدين إلى المصلى. لعظمة هذا اليوم كان النبي صلى الله عليه وسلم يبايع النساء على الخروج إلى المصلى في العيدين، وأذن للحيض في الخروج، وأمرهن صلى الله عليه وسلم أن يعتزلن المصلى ليشهدن الخير ودعوة المسلمين. يوم الأضحى يوم الصلاة، والصلاة عباد الله كالروح للجسد، لا تفارق الأمة في ليلها ونهارها، في صحتها ومرضها، في فرحها وحزنها، وفي شدتها ورخائها. الصلاة حياة، فمن ضيعها أصبح ميتا وهو على قيد الحياة. أي عيد وأي فرحة لمن ترك صلاته وقطع صلته بربه. ماذا فعل الله بك يا تارك الصلاة؟ حتى ابتعدت عن مناجاته